اللي على يمينكم ده يا جماعه اللي هي بقايا معبد الملك ومنحوتب الثالث، والبعثه الالمانيه شغاله في عمليه ايه؟ التنقيب والكشف عن بقايا ايه؟ المعبد. المعبد اللي واجهته طبعا ايه؟ تمثالين اللي هم تمثال اجمل. خلاص احنا دلوقتي رايحين معبد تخليد ذكرى الملك رمسيس الثالث المسمى بمعبد مدينة حابة. تخليد ذكرى الملك رمسيس الثالث. المعبد ده المسمى بمدينة هابو. خلاص بنشوف المدخل بيختلف بعض الشيء. الغرفتين دول بيسموهم غرفتي الحراسة. بعد كده البوابة اللي بيسموها البوابة العالية، وده نسق اقتبسه مهندس الملك رمسيس الثالث من حروب. الملك رمسيس الثالث يعتبر ايه بنهايته كانت نهاية ايه الدولة الامبراطورية ايه المصرية القديمة. خلاص النقوش الخارجية بتمثل الملك وهو بيقدم الأسرى للإله أمون رع والإله رع حورختي. النقوش الداخلية بتمثل الحياة اليومية لمين؟ للملك. بعد كده انتوا داخلين بتشوفوا تمثالين بيطلق عليهم تمثالة الإلهة سخمت، إلهة الحرب عند القدماء المصريين. الإلهة سخمت دي طبعا هي خد أنثى الأسد. ليه خد أنثى الأسد يا جماعة؟ هي هناك دي تمام. ليه خد أنثى الأسد؟ قال لك لأن أنثى الأسد معروفة بالشراسة. خلاص هي ايه أشرس من ايه؟ من ذكر الأسد. خلاص فطبعا ودي جايه من اسطوره اسمها اسطوره هلاك البشر. يقول لك عندما هرم الاله رع واصبح عظمه من ذهب وشعره من فضه سخرت منه البشريه فاراد ان يصب جم غضبه على البشريه. مين محبوبه الاله رع؟ الاله حتحور. حتحور معروفه ان هي الهه الحب والخير والجمال والامومه والطفوله. مش معقول هتنتقم من مين؟ من البشر. فانسلخ منها الجانب الشرير اللي تمثل في سخمت وابتدت تمتص دماء ايه؟ البشر. يقول لك عندما رضي الاله رع عن البشر تمام واراد ان يرفع السخط، دي تعودت على شرب ايه؟ الدم، فجابوا لها الخمر في جعل من اسوان على اساس ان نفس لون الدم لون ايه؟ الخمر. كلما اشتاقت الى الدم تشرب ايه؟ الخمر وايه؟ او تسكر. خلاص فكده ايه؟ هترفع السخط عن مين؟ عن البشر. خلاص بعد كده ايه؟ صوروها في ايه؟ انثى الاسد زي ما احنا شايفين من الجرانيت الاسود. ماشي اتفضلوا. يعني ده اسمه سخمت. سخمت. هابو انا بجانب ان انا كليه تمام بعد الكليه
عملت دبلومه دراسات عليا سنتين ارشاد سياحي. طيب تمام. وبعد كده انا حاليا بعمل ماجستير كويس. تاريخ القديم. دلوقتي التاريخ ده مش كله منظم ولا في ناس بتختلف هو الاراء؟ بص، مش بتختلف الاراء، هو علم المصريات نفسه علم قائم على الاحتماليه. ايه الاحتماليه؟ ان انا دلوقتي الناس دول شغالين في الحفاير ممكن يطلعوا حاجه تغير ده. مجرى التاريخ. هنا بتفرق في حاجه واحده بس، واحد معلش في الكلمه متابع الكشوف العلميه وواحد مش متابع. واحد قرا الكلمتين اللي خدهم في الكليه وسكت عليهم. اه تمام. ده ايه طبعا بيشوف ايه بيثبت على دول. تمام. خلاص. واحد لا بيقرا مثلا او بيتابع الناس اللي شغالين في الكشوف العلميه في حاجه جديده بيبتدي ايه يطورها معاهم. ايوه. ده كلام صحيح. دي اللي كانت اللي تخلي انك انت تشوف ان في اكتر من الكلام. انما هو مثلا دراسه واحد في الاساس. تمام. في الاساس واحد. انما زي ما قلت لك بتختلف من ايه؟ من واحد متابع في حاجه جديده. يعني احنا مثلا زي الدنيا كلها بتقول لك ان المخ بيفرغ. زي حواس لما عمل اشعه الموميا قال لك لا المخ ما بيفرغوش. رحنا سالنا ناس شغاله في القصه دي فسالناهم قال لك لا ممكن يكون ان اللي هو بيفرغ المخ ساب اثر فظهرت في الاشعه. تمام. انما في الثابت كله، الثابت ان القلب بيكون في الموميا. تمام. في مومياوات ما فيهاش قلب قال لك ممكن يكون القلب تلف اثناء عمليه ايه؟ التحنيط. فانا بقول لك الثابت يعني ممكن واحد ارى ان ده ما فيش القلب ما فيش في الموميا يبقى حط مكانه الجعران الاسكرابيل. وفي مومياوات اللي فرق فين؟ لان اكتشفوا ان دي كانت مريضه بالسل. تمام. المرض ده ما انا بقول لك هنا بتختلف من ايه؟ من واحد. طب وهنا الملك رمسيس بيدخل الشمس عليه في يوم تتويجه ويوم ده في ابو سمبل على بعد 300 كيلو من اسوان. المعبد ده يا جماعه بيسموه معبد مدينه هابو. اول حاجه هنيجي نسال ليه هابو؟ ليه مدينه؟ وليه كلمه هابو؟ كلمه هابو قال لك ده تحريف لمنحتب ابن حابو، وده وزير مؤله بنوا له المقصوره دي. شايفين المقصوره المبنيه هناك دي؟ ده الوزير او المهندس منحتب ابن حابو هو اللي اشرف على معبد الملك منحتب الثالث اللي انتوا شفتوه التمثالين اللي صورنا عنهم. فالراجل ده من اعماله الجليله وبراعته في الهندسه والطب وبتاع ده خد تصريح من الملك ان هو بعد ما بيموت يعملوا له ايه؟ مقصوره. تمام. يدفن فيها. خلاص. اذا ما دام هيعملوا له مقصوره هيؤله. خلاص. فهنا لما خد التصريح فسموا المنطقه كلها عليه ايه؟ اسمه. فتحرفت حابو الى ايه؟ هابو. وفي راي قال لك ان في راهب سكن المعبد ده واقام كنيسه على المدخل بره واقام مدينه قبطيه هنا اسمه الراهب مين؟ هابو. فسموا المكان عليه. خلاص. سموه مدينه ليه؟ لوجود اكثر من بناء. معبد للملكه حتشبسوت الملك تحتمس الثالث، معبد من عهد البطلمي، مقابر ذات مقاصير من الاسر المتاخره الملكه نيوتكريس وارمونديس من الاسره 25، المعبد الرئيسي للملك رمسيس الثاني، البقايا قصر الملك رمسيس الثاني. وهذا قلنا احنا امبارح القصور بتبنى من الطوب اللبني لان هو في رحله اهو المبنى اللي هناك. هنا طبعا بيصور الملك هو ايه؟ مقابض على الاسرى من شعوره بيقدمهم لمين؟ للاله امون اله ايه؟ الجنوب. بالحياد هو لابس تاج الشمال بيقدمهم للاله حورختي اله ايه؟ الجمال. اتفضل يا جماعه.
ان قصر الحكم كان بيتبنى من الطين. الملك اللي بينام فيه، اللي بينام فيه وبيحكم فيه الدولة بيتبنى من الطوب اللبن. عشان هو في رحلة، الرحلة دي سرعان ما تنقضي. اما الاقصر دي كلها فدي المعابد الحجرية. ايوه. الزراعة هو عمل الحجر وعمل الحاجات دي عليه، مش عمله بس. جمعوا بس ثانية. بص يا جماعه، المكان مش كبير عشان نمشي بالراحه دي، احنا المكان صغير واحنا عايزين نمشي مع بعض، مش هنقعد احنا بنقف نستنى الناس اكتر ما بنتكلم. ده يا جماعه طبعا دخلنا الصاله الاولى. الصاله الاولى بنشوف اعمده على شكل زهره البرد المفتوحه. ليه؟ لان كانت دي واجهه قصر الملك اللي احنا شفناه من بره. من ناحيه دي اعمده مربعه، تمام. الاعمده دي طبعا بتستند عليها تماثيل للملك بالايه، رداء بيسموه الرداء الحبسد اللي هو اليوبيل الثلاثيني. هنا الملك رمسيس الثالث، او احنا قلنا اخر الملوك العظام المحاربين، عمل كام؟ عمل 7 حملات، 6 بريه واحده بس بحريه. من الناحيه الثانيه بيصور معركه من المعارك بتاعته. من الناحيه دي بيصور ايه؟ مكافاه الجنود ومعاقبه الاسرى. تمام. اول حاجه في مكافاه الجنود قال لك ان كل جندي ايه، اسير بيجيب ايده. تمام. وما اكتفاش بيجيب ايده بقى، اللي يجيب عضو التذكير الخاص بيه. تمام. وبعض الاراء قالت ان السيدات بيجيب ايه، الالسنه بتاعتهم. فهنا طبعا اهو الملك قائد الجيوش، الكاهن الاكبر، العداد بيعد الايدي المقطوعه اهي، شايفينها؟ تمام. الكاتب في ظهره ايه، بيسجل. هنا ده منظر الالسنه اهو، اهو اللي تحته ادي ايه، العداد بيعد ايه الالسنه والكاتب بيسجل. وايه لما ندخل في الصاله الثانيه في ايه منظر اللي هو ايه، منظر تقطيع اعضاء التسجيل. يعني اعرف مثلا استاذنا احنا دلوقتي ده مسجل في ايه، في الكتب ان هو دي السنه. اخر دراسات في مركز دراسات امريكي كاتبها بيقول لك لا ده هي دي اعضاء التسجيل الخاصه بيه. تمام. فاحنا دخلنا كده ايه، ما هو استند الحاجه ممكن يكون احنا مش عارفينها ان السند بيها ان يحدد بيها، انما المنظر الثاني اوضح. تمام. ان هو ده ايه، عضو التسجيل. ماشي. هنا طبعا يا جماعه الملك بيصور ايه الاسرى، لان احنا قلنا 7 حملات وحارب فيها مجموعه من ايه القبائل، وبيصور كان طبيعه ايه القبائل دي وايه الاقامه بتاعتهم فين في بلادهم. من الناحيه الثانيه هنا اللي واجهه قصر الملك بيصور بعض المهرجانات الرياضيه اللي كانت تقام في عهد الملك، منها مهرجان يشبه ايه المصارعه اللي بيسموها المصارعه ايه الرومانيه. الملك رمسيس الثالث يا جماعه يعتبر الملك الوحيد اللي تاريخه وصلنا شبه كامل، اما من النقوش الموجوده هنا او من برديه اسمها برديه هارس طولها 40 متر موجوده فين في المتحف البريطاني. ماشي. اتفضل. على طول قولوا المنظومه هم اللي هذا يا جماعه المنظر اللي احنا قلنا عليه اللي هو مهرجان المصارعه اللي بتعتمد في اللعب على الجزء الاعلى من جسم الانسان اهو، شايفينه تحت؟ والمبارزه بسلاح يشبه سلاح الشيش، المقبض اللي بيغطي يد ايه
المبارزة. على فكرة يا جماعة في رياضات كتير، رياضات مصرية ومصورة في مقابر بني حسن، مقابر الأشراف في بني حسن في المنيا، بعض الرياضات اللي كانت بتقام هنا. دول المفروض 3 رؤوس، وال3 رؤوس دول الأعداء ال4 اللي حاربهم مين؟ الملك رمسيس الثالث. وزي ما احنا قلنا بنهاية الملك ده انهارت الامبراطورية اللي كانت بتمتد من المياه المنعكسة شمالا إلى الشلال الرابع جنوبا. ماشي، اتفضلي. زي اكسيد الحديد، اكسيد النحاس، بعض عصارات النباتات في عمليه التلوين. والحاجه الرئيسيه اللي كانت حاجه اسمها المغره، والمغره دي هي الاكسيد البدائي الحديد. المغره دي لو اتحرقت بتدينا كذا لون، تديني لون اخضر مثلا، اضيفه وهكذا. خلاص. هنا طبعا كان يلزق بالرايتنج، والرايتنج دي ماده صمغيه، وكان يفصل او يخلط الالوان بزلال البيض، وبعد ما يخلطها بزلال البيض ويكتب بيها كان يعمل ايه؟ كان يدهنها برضه بزلال البيض عشان يثبت اللون ويدينا اكبر عمليه زهو للون. حتى ان في الطباعه الحديثه حاليا بيدخل زلال البيض في عمليات الطباعه الحديثه لتثبيت الالوان. لا ده عمود بس ناقصين كده العمود كمان عامل فيهم كده ولا؟ يلا كده الناس كلها جت يا جماعه. المفروض ان سالة اعمده زي اللي بتاعت الكرنك اللي في الوسط اعلى من اللي على اليمين الشمال، والمكان كله ده بيستند اليه سقف. انهارت الصاله دي لاسباب غير معروفه. في ناس تقول زلزال، ناس تقول لك كسروها والكلام ده. واستخدم كثير الاحجار اللي واقعه دي في عمليات التشييد المنازل هنا وبناء مصنع سكر ارمان. خلاص. هنا بيحيط بينا مجموعه من المقاصير حوالي 14 مقصوره. ايه المقصوره؟ حاجه خاصه بالالهه او غرفه خاصه بالالهه. كل اله كانت ليه مقصوره وحديه. تمام. هنا طبعا يا جماعه من ضمن الحاجات الموجوده، وكانت المفروض النهايه 3 مقاصير اللي هم لقدس الاقداس. تمام. هنا يا جماعه من الحاجات اللي احنا بنتكلم عنها حاجه اسمها اليوبيل الثلاثيني او عيد الحبسد. زمان كان الملك يعاد انتخابه كل فتره من الزمن. كل فتره من الزمن. كل فتره من الزمن المفروض ان هي كل 30 سنه يعملوا مهرجان وفي الاخر يفوز مين؟ الملك. لا هم طبعا عشان ابتدت تختلف عمليه الاعمار والكلام ده والموت، كل ملك كان يحب يثبت ان هو حكم اكتر من فتره حكم. فهنا ادي بنشوف احنا الملك راكع وماسك في ايديه علامات القوه والحكم والسلطان. تمام. بياخد العلامه دي من ثالوث ليبا المقدس، امون وموت وخنس. بياخد بياخد رمز اليوبيل الثلاثيني اللي هو الحبسد. العصا دي عصا الراعي رمز ليبا، منها اللي انتوا بتقولوا عليه مفتاح الحياه، دي عنخ معناها حياه. الشرشره الموجوده في الصولجان الالهي ده اللي اسمها رمبو معناها السنين، في نهايتها في ضفدعه اسمها الحفن. الحفن دي الاف الالاف. تحت هنا اهو. تمام. ادي الحفن وادي علامه الشن.